بصي بقى، هبطلك تشتريها من بره. دي خلاصة 15 سنة يا جماعة. العجينة الأصلية هشة، تحفة، رهيبة. مكوناتها هتلاقيها في البيت إن شاء الله، وهتعملي أحلى بيتزا شفتيها في حياتك، وهتنافسي أشهر المحلات. يلا بقى نسموا الله ونصلي على رسولنا الكريم، وما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. معايا زبداية يا جماعة. تمام كده، مصمصت كده الزبدايه بشويه لبن دافيين يا جماعه. اللبن كله يكون دافي. ونزلت بباكو فانيليا وعليها بيضه، ونص كوبايه زيت، ومعايا معلقه سكر ونص معلقه ملح. معلقه سكر كبيره، ومعايا معلقتين خميره. صليتي على رسولنا الكريم، وبدات انزل بشويه لبن واضرب كله مع بعضه كويس جدا لحد ما الخميره دابت زي ما انتوا شايفين كده. وحطيت كده تستي من عندي معلقه سمنه بلدي، بتعلي العجينه وبتخليها هشه وتحفه جدا. خلاص كده يا جماعه، الخليط معايا جاهز. هتحطي دقيق قد ايه يا مسك؟ هحط كيلو، وبعد كده قلت زودي كمان نص كيلو، يعني حطيت كيلو ونص دقيق. والعجينه عاديه خالص يا جماعه، هتلميها باللبن او بالميه. هتحطي كوبايه لبن وتكملي ميه، او هتعجنيها كلها باللبن، مفيش مشكله. بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي. ده كده انا زودت النص كيلو، يعني انا عملت كيلو ونص دقيق وزودت لبن. بالظبط يا جماعه، هي خدت مني 3 كوبايات لبن دافيين. بعد ما لميت العجينه، حطيت لها معلقه زبده كده، دوبتها في ايدي كويس جدا ولميت بيها العجين. الزبده بتخليها هشه وطريه وحاجه كده عمرك يا. بصوا يا جماعه، عجينه ملهاش حل، رهيبه رهيبه رهيبه. جربوها بالطريقه بتاعتي وان شاء الله هتعجبكم. خلاص كده لمينا العجينه وخليناها زي الفل. هنغطوها بكيس يا جماعه ونسيبوها ترتاح. تعالوا بقى نعملوا بقى الحشوه بتاعت الايه، البيتزا. انا معايا 3 حشاوي يا جماعه. هنبدا 3 حشوات. هنبداوا بالجمبري الاول اللي انا غسلاه كويس جدا ونقعاه في ليمون. حطيت شويه زيت، تمام، سخنتهم تمام قوي. هنزل بالجمبري بتاعي يتشوح معايا، غسلاه ومنضفاه وشايله السلسال بتاع الرمل ده يا جماعه، وعصر عليه ليمون. تمام كده تمام. حطيت بقى بعد ما اتشوح، حطيت عليه نص معلقه توم، وشويه فلفل اسمر صغيرين، وشويه بهارات سمك، وشويه كركم صغيرين خالص يا جماعه، لان انا ما كانش معايا كميه جمبري كتير. شوحناه كده يا جماعه بالطريقه اللي شايفينها دي، وحطيت شويه ملح. وكمان يا جماعه نص بصلايه، يعني انا مسكت بصلايه كبيره قطعتها للجمبري ولشاورمه الفراخ. تمام كده. خلاص كده الجمبري جهز معايا، وحطيت كده سنه بابريكا صغير. تعالوا بقى نعمله بقى ايه، الشاورما بقى يا بنات. معايا بحط لها الزبديه، بحط لها سنه قرفه، ربع كوبايه خل، فلفل اسمر، بهارات 7، ملح. تمام كده. وباخدها بقى اديها الصدمه التمام معايا في شويه زيت. وخلاص كده يا بنات جهزت معايا، وحطيت لها شويه بصل في الاخر. معايا بقى الصدق بتاعي بلدي يا جماعه، مقطعه حتت صغيره ومشوحاه في شويه زيت كده عشان خاطر يستوي، عشان انا ما بحبش احط حاجه في البيتزا نيه. تمام كده تمام. تعالى نعمله بقى ايه الصلصه بتاعه البيتزا. حطيت شويه زيت، نزلت بنص معلقه توم، هديلها التشويحه التمام. ايوه كده قمر. وهنزل بالطماطم بتاعتي اللي انا ضربها في الخلاط، واحط معلقتين كبار كاتشب. ايوه كده. وهحط لها نص معلقه زعتر، وشويه فلفل اسمر، وشويه بابريكا، ومكعب ماجي يا جماعه. خلاص كده. تعالوا بقى نقطعوا الخضار مع بعض. قطعنا قلبها وقطعتها، وقطعت فلفل الوان اخضر واحمر واصفر. تمام. كل حاجه جاهزه معايا، الحشاوي كلها تمام، ومعايا طبعا الزيتون المقطع. خلاص كده عجينتنا خمرت وبقت زي الفل. تعالوا بقى نقطعه كده مع بعض. بالظبط كده البيتزا دي عملت لي 4 بيتزا كبار. تمام كده 4 بيتزا كبار. وعملت كمان ميني بيتزا صغير خدناه للبحر تاني يوم.
تعالوا بقى نفردوا كده العجينه بتاعتنا، والسمك بتاع العجينه على حسب رغبتك. في ناس بيحبوها رفيعه قوي يا جماعه، تبقى متقرمش كده، بس انا بحبها وسط، يعني تكون فيها قلب كده. بصوا بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي. بس كده فردت يا جماعه العجينه بتاعتي، والصينيه دي مقاس 28. انا بقيس كده وبشوف ايه العجينه تمام كده مفروده على نفس المقاس ولا لا. خلاص كده جهزت معايا، هلمها كده بالطريقه اللي شايفينها دي، وبعد كده احطها في الصينيه بالطريقه اللي شايفينها دي يا بنات. قمر كده. صلى على رسولنا الكريم. لو انت لسه واقفه عند الحته دي، ويا ريت تحطي لي لايك وتكتبي لي كومنت حلو، ولسه بقى بتتفرجي عليا كده وجديده واول مره تشوفي قناه مس، يا ريت تعملي اشتراك للقناه وتفعلي زر الجرس عشان تتضمي لعيلتي الكبيره اللي انتم منوريني ومشرفين. حطيت كده معلقتين صلصه كبار فردتهم في القعر بتاع البيتزايه، وهبدا اعملها كده. عيالي عايزينها مشكله، هحط فيها جمبري وهحط فيها فراخ وهحط فيها صدق. ومحدش يقول لي انت حاطه الجمبري جنب الفراخ، هم عيالي بيحبوها كده. انت على حسب رغبتك والحشوه اللي انت حباها. انا عطيت لك الفكره، وبيقول لك ايه، خدي فكره واشتري بكره. تمام، ممكن الفكره تعجبك وتنفذيها عادي، بس انا العجينه يا جماعه خطيره بجد، خطيره، جربوها ان شاء الله هتعجبكم. خلاص كده ظبطنا الشغل بتاعنا بقى، ونحط بقى الطماطم اللي احنا شايلين قلبها. والطماطم ما تحطهاش بقلبها عشان غلط، هتبوش لك العجينه ومش هتبقى حلوه كده. انا حطيت فلفل الوان، رصيت كده فلفل اصفر واحمر، ومقطعه اخضر، ومقطعه واحد سبايسي كده صغير يا بنات، لايه؟ اللي حابب يكون ايه البيتزا بتاعته حراقه. تمام كده. بصوا بقى تظبيط الشغل يا ولاد، هو ده اللي بيفتح النفس. خلاص كده انا جهزتها اهيت بقى. ايوه كده نجيبه بقى الزيتون بتاعنا، ما تكتريش زيتون قوي عشان ما تخليهاش حادقه. زيتون كده يعني حاجات بسيطه كده بس للشكل وللمنظر وخلاص. اضغطي بقى الضغطه دي عليها عشان الايه الحشوه تمسك فيها ما تقعش مني. بصوا اضغطي كده بايدك كده كويس جدا وبططيه. خلاص كده جهزنا البيتزا دي، هنركنوها على جنب ونشتغلوا في التانية. ايوه كده. افردي بقى زي ما انت شايفه كده. والصينيه الجايه يا جماعه مقاس 25، يبقى انا عملت 28 وعملت 25. تمام كده تمام. وعملت الصينيه التالتة كانت 30. حطينا بقى معلقتين صلصه بالطريقه اللي شايفينها ديت. قمر كده. هعمل بقى دي بالصدق كلها، صدق بلدي يا جماعه، ولو مستورد مفيش اي مشكله، كل واحد على حسب امكانياته. المهم تعملي لعيالك اللي نفسهم فيه، وما تحاوليش تشتري حاجه من بره عشان انتي مش ضامنه نظافتها. وكمان الحاجه بقت غاليه جدا، ده اقل بيتزا دلوقتي ب 100 100 120 150 يا جماعه. هتعملي انضف من كده وحوشي بقى. انتوا عارفين انا بعمل ايه يا بنات؟ انا بقى لما بفكر ان انا اعمل بيتزا او عيالي نفسهم فيها، بعمل ايه؟ بحوش بقى. اجيب مره الموتزاريلا، اجيب مره الصدوق، اجيب مره الفراخ، بحيث ان انا اكمل حاجتها كلها. لان البيتزا بتتكلف برضو، مش هقولك مش بتتكلف، لا بتتكلف فلوس. بحيث ان انا ايه اخر الاسبوع مثلا او الاسبوع اللي ورا اكون كملت كل حاجتها كده، اروح شغاله فيها على طول وعاملاها. انا مش هكدب عليكم، انا بقالي اسبوع بكمل في حاجتي. خلاص كده انا ضغطت برضو الضغطه اللي بقول لكم على الخضار بتاعتي عشان تمسكوها. هسيبها بس تتخمر شويه واغطيها بكيس يعني ايه قيمه 10 دقايق كده. خلاص كده اتخمرت معايا بقت زي الفل. هبدا بقى اسخن الفرن بتاعي واشتغل بقى، احط لها الموتزاريلا بتاعتي. الجبنه ايه؟ الجبنه دي يا جماعه خطيره والله العظيم. بصوا ما شاء الله تبارك الرحمن، جبنه رهيبه. اول مره بصراحه اجرب جبنه حلوه قوي كده. اللي عايز اسمها قولوا لي، اكتبوا لي في الكومنت وانا هقول لكم اسمها المره الجايه ان شاء الله. خلاص كده اهم حاجه في البيتزا ان انت تمليها جبنه موتزاريلا. رهيبه يا جماعه. هي البيتزا عباره عن جبنه موتزاريلا بس مش اكتر من كده. تعالوا بقى نحط. كنت بفك على فكره التاخير ده كله لان الجبنه كانت لسه طالعه من الفريزر، وكنت بفكها كلها عن بعضها. خلاص كده. بس هي ما شاء الله مش ولا لازقه، يعني مش لازقه في بعضها مكلبشه ولا سايحه، لا بصوا ما شاء الله الجبنه مفرفطه عن بعضها اهيت ومبشوره زي اللي احنا ايه بنجيبوها. في بقى جبنه يا جماعه تلاقيها سايحه في بعضها كده ما تعرفلهاش ملامح اساسا. يلا بقى ايه ندخله الفرن بتاعنا. خلاص كده جهزت. يلا نسمي الله كده ونصلي على رسولنا الكريم. ما شاء الله. يلا في رعايه الله. ندخله التانية كمان. يلا النار بتاعتي متوسطه، ما تكونش عاليه قوي، مش هتاخد لها اكتر من 15 دقيقه وهتكون طلعت. تعالوا بقى شوفوا العظمه بعد ما طلعت من الفرن.
ما شاء الله تبارك الرحمن. استكفي باللون ده، ما تحمريش البيتزا قوي من فوق عشان تشد معاكي. اللون ده حلو قوي وذهبي يا جماعه على فكره، ما شاء الله. بصوا الجمال، بصوا العظمه يا بنات، حاجه كده فوق الوصف. سلكيها. بس انتوا عارفين ان الصينيه يعني حرف عالي دي بتبقى اكيد يعني طلعت حته جبنه موتزاريلا كده، صلصه جت كده، فبتلزق الحروف، بتلزق، لكن هي من تحت مش لازقه خالص، الحروف بس هي اللي عامله كده. انا سلكتها من الجوانب وطلعتها بكل سهوله اهي زي الفل. تعالوا بقى نشوفوا هنعملوا ايه، هنقطعوها مع بعض. يلا بسم الله الرحمن الرحيم، وما شاء الله تبارك الرحمن. صلى على رسولنا الكريم يا حاجه، وحطي لي لايك، استاهل لايك على البيتزا الجميله دي. القعر بتاعها ذهبي وهي دايبه دوب، وعجينه اسفنجيه وطريه. ما اقولكمش بصراحه العجينه ديت انا بقول لكم فيها قصه. يلا بقى عايزاكي تجربيها وان شاء الله هتعجبك. واللي عجبه الوصفه دي من مسك يا ريت يحط لي لايك، يكتب لي كومنت حلو. ولو انت لسه بتتفرجي على قناتي جديد يا ريت تعملي اشتراك للقناه وتفعلي زر الجرس. وانتم يعني مشتركين الجداد انتم منوريني ومشرفيني. يلا بقى اسيبكم في رعايه الله، سلام.